السلام عليكم مشاهدينا الكرام في كل مكان. بنرحب بيكم في حلقة من حلقات عجائب الكوكب البيضاوي. كلنا عارفين إن الجمال معاييره كتيرة ومختلفة، والأكيد إن مفيش أي حاجة من خلق الله في الكون الشاسع ده ينفع يتقال عليها وحشة، وخصوصا الستات، عشان ما نتضربش بس بعيدا عن الهزار، إنما دي حقيقة فعلا، لأن كل ست ربنا خلقها ليها جمالها وسحرها الخاص، والجمال ده مش شكل بس، وكلنا عارفين كده. بس النهاردة هنشوف أحلى نساء العالم على مستوى الشكل، وده طبعاً حسب آخر الدراسات والأبحاث حوالين العالم. يلا بينا نبدأ حلقتنا على طول. في المركز العاشر معانا النهاردة إيطاليا. المرأة في إيطاليا خليط من السحر والجمال، ميكس جمال البحر الأبيض المتوسط وأوروبا. روحهم الحلوة وحبهم للحياة بيضيف لجمالهم جمال تاني زيادة. باستا وبيتزا ومعجنات على جبال وخضرة ومزارع عنب ورشة ملح بحر محوط البلد من كل حتة، يطلع لنا فخر الصناعة الإيطالية. والأمثلة على الجمال كتير، زي مونيكا بيلوتشي طبعاً، صوفيا لورين، كلوديا كاردينالي وغيرهم. في المركز التاسع فنزويلا بلد صناعة الجمال، واللي حققت رقم قياسي بصفتها أكتر دولة في العالم فازت نسائها بمسابقات ملكة جمال العالم 5 مرات، ومسابقة ملكة جمال الكون 6 مرات. شايفين البطولات؟ مش تقول لي بقى بطل القرن ولا السبعة أكبر من التسعة. أنا بالنسبة لي فنزويلا هي الأصل، وده مش عشان جمال نسائها الطبيعي بس، لكن فنزويلا بتهتم بتأهيل وتدريب البنات في سن صغيرة جدا للعمل كعارضات أزياء. ده غير مسابقات الجمال في العالم اللي دايما نساء فنزويلا بيكون ليهم حضور طاغي فيها. أما المركز الثامن بقى فده محجوز لنساء دولة لبنان، فخر العرب، اللي بتحتل المركز الثامن عالميا والأول عربيا. جمال الطبيعة في لبنان بيتعكس على روح أهلها، ما بين جبال الأرز الخضراء والبحر الأزرق يظهر النساء الأجمل في الوطن العربي. وبجانب الجمال الطبيعي بتتميز المرأة اللبنانية باهتمامها الشديد بأناقتها، اللي بيشهد ليها بيها الوطن العربي كله، لدرجة خلت لبنان عاصمة للأناقة والجمال، وبقت وجهة لكل اللي عايز يطلع على الجديد في مجالات الموضة والعناية بالجمال والأناقة. لبنان اللي خرجت لنا نانسي عجرم، رايا أبي راشد، هيفاء وهبي وغيرهم كتير من أيقونات الجمال والأناقة في الوطن العربي والعالم كله. المركز السابع أوكرانيا. الجمال في الحالة الأوكرانية مسألة جينات وتاريخ. الحدوتة بتقول إن في العصور الوسطى كان في محاكم تفتيش في أوروبا بتعتبر البنات الجميلات ساحرات، وهم ساحرات فعلا. كان بيتم نفيهم لأوكرانيا، يعني كل البنات الحلوة اتجمعت في مكان واحد، فالطبيعي يطلع من كوكتيل الجينات ده أحلى بنات في العالم، ويتصدروا قائمة أجمل جميلات الجمهوريات السوفيتية سابقاً وأجمل جميلات أوروبا. المركز السادس كندا. الجمال في كندا مختلف اختلاف التعدد العرقي اللي موجود فيها. كندا من أكتر دول العالم تعددية في الأجناس والأعراق، ما بين أمريكا الجنوبية والشمالية وأوروبا وآسيا وأفريقيا. الميكس العالمي ده كان سبب في وجود أجمل نساء العالم في كندا، وده اللي نقدر نشوفه من نجمات كندا اللي متصدرين الساحة في هوليوود، زي باميلا أندرسون وتايلور راسل، راشل ماك آدمز. المركز الخامس بريطانيا. الجمال في بريطانيا ليه ملامح ملكية وأرستقراطية، مش مرتبط بالبهرجة، بالعكس تماماً، مرتبط بالبساطة والجاذبية، حد أدنى من المكياج ولبس مريح، أحذية رياضية بتضيف للمرأة البريطانية جاذبية خاصة جدا. نقدر نشوفها بوضوح في نجمات السينما اللي من أصول بريطانية، زي طبعاً إيما واتسون، ناتالي دورمر، إيميلي كلارك، كاترين زيتا جونز وكيت وينسلت. المركز الرابع السويد. تعتبر السويد من عواصم الجمال في العالم. فتيات السويد دايما في مقدمة أجمل بنات العالم، والأشهر في ارتباط اسمهم بمثال الجمال، وجه صافي وملامح مفعمة بالأنوثة وقوام متناسق، نموذج حي للجمال. وعشان كده ما كانش غريب أبدا إن بنات السويد تاخد لقب ملكات جمال الكون أكتر من مرة، وكمان يكونوا نجمات هوليوود على مدار الزمن. مين ينسى اسم جريتا جاربو أيقونة الجمال، وريبيكا فيرغسون. أما المركز الثالث فازت بيه نساء دولة سلوفاكيا، أكتر بلد في العالم فيها نساء عيونها زرقاء بلون البحر. طبيعة ليها دور كبير جدا في الجمال السلوفاكي، اللي بتكمله المرأة السلوفاكية طبعا، وكأنها لوحة مرسومة ما بتحتاجش حتى أدوات تجميل، وده بيخليهم يهتموا أكتر بالثقافة واكتساب اللغات. عشان كده تلاقي معظمهم بيتكلم أكتر من لغة. كفاية إننا نعرف إن أنجلينا جولي من أصول سلوفاكية، ده غير أدريانا كاريمبو عارضة الأزياء المشهورة، ولاعبة التنس مارتينا هينكس. أما المركز الثاني فازت بيه نساء دولة روسيا، الدولة اللي بتمتلك السلاح الأقوى في العالم، وهو البنات الجميلة.
روسيا بتمتلك تاني أجمل نساء الأرض، ويقال إن السر في كده هو طبيعة المناخ اللي ما بتخليش البشرة تتعرض لكتير من الشمس، وده ليه تأثير كبير على نقاء البشرة طبعاً، ده غير اهتمامهم الكبير بالمحافظة على عنايتهم برشاقتهم وجمالهم. والدليل إن أشهر راقصات الباليه من أصول روسية، وكمان أشهر لاعبات التنس. مين يقدر ينسى ماريا شارابوفا وأنا كورنيكوفا وعارضات الأزياء المشهورين؟ ونوصل معاكم للبلد اللي فازت نسائها بالمركز الأول، وهي دولة البرازيل. زي ما البرازيل خرجت حريفة الكورة روماريو رونالدو رونالدينيو، كمان خرج منها حريفة الجمال. فالمرأة البرازيلية هي المرأة المثالية على مستوى العالم بالكامل. البرازيل تعتبر أكتر دول العالم اختلاطاً للأعراق والأجناس، وده اللي خلى الجمال البرازيلي مختلف عن أي مكان في العالم. ميكس عظيم بين الجمال الأوروبي والاستوائي، خلى البنات البرازيليات منحوتات مثالية للجمال. ومش بس الجمال الخارجي، كمان الروح المرحة وحالة الاحتفال الدايمة اللي تحس إن البرازيليين عايشين فيها تخليك شايف الجمال في كل تفاصيله. وعشان كده حصلت المرأة البرازيلية على المركز الأول كأجمل نساء العالم. والأمثلة على الجمال البرازيلي كتيرة ومتنوعة في كل المجالات، لدرجة إننا حتى ما نقدرش نحصرها. وبكده نكون وصلنا مع حضراتكم لنهاية حلقتنا. لو عجبتكم الحلقة اعملوا لايك ودعمونا، وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان توصل لكم فيديوهاتنا على طول.